السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه رجالة تالتة ثانوي؟ يا رب تكونوا كويسين إن شاء الله. ده الفيديو الرابع للوحدة الأولى، بس الفيديو ده إن شاء الله إحنا هنخصصه لحل السكيلز عشان ما اطولش عليك. ده هيكون التيست على الوحدة الأولى. طب التيست فيه اختياري جنرال كده على الفوكاب وعلى الجرامر، قطعتين تمام. في عندي ترانزليشن وفي عندي ستوري وفي عندي ايسي رايتنج. طيب احنا هنحل مع بعض الاختياري، هنحل مع بعض القطعتين، هنحل مع بعض الترانزليشن عشان تتعود تشوف الاسئله عندي بتيجي ازاي، خاصه في اسئله القطعتين مع الترانزليشن. اما فيما يخص كتابه الايسي فانا هسيب لك في الوصف تحت حاجتين. الاولى هي قائمه تشغيل المنهج الجديد 2024، الثاني هسيب لك لينك الفيديو بتاع ازاي تكتب المقال بطريقه الرايتنج. هتقول لي والترجمه، هقول لك والترجمه كمان على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ده التيست بتاع يونت 1. عايز افكرك ان الكتاب ده كتاب المعاصر. الجمله الاولى بتقول you can't rely on this information، يعني انت ما تقدرش تعتمد على المعلومه دي او على المعلومات دي لانها inaccurate، معناها غير دقيق. طبعا دي عكسها accurate، لان الاي ان عندي بريفكس بتاعني النفي. acute معناها حاد، احيانا ممكن تبقى معنى لطيف. وريلايبل معناها موثوق فيها. فكرك ان الفعل من كلمه reliable هو الفعل rely، وبيجي معاه حرف الجر on، معناها يعتمد على. هتقول لي بتساوي ايه؟ هقول لك بتساوي depend on، stand on، bank on، count on. شايف الاربعه دول بيساوي rely on، والخمسه كده على بعضهم يعتمد على. الجمله الثانيه the news story about the match missed out the injured player so there was bias by. بقول لك ان الخبر او القصه الاخباريه دي عن المباراه ميسد اوت زي ليفت اوت، يعني اهملت، يعني تركت، يعني ما قالتش ان في لاعب مصاب. ده معناه ان في تحيز عن طريق الايه بقى؟ طب طالما ما قالتش زي ما قلنا كده في نص الريدنج، خلي بالك، عن طريق الاوميشن. هتقول لي اوميشن، هقول لك الحذف، الفعل منها اوميت. طب كلمه سبين ده نوع من انواع البايس، خلي بالك، يعني بايس باي سبين، بس هو عن طريق التلفيق والتحوير، يعني معناها تقلب الحق باطل والعكس. الجمله عندي الثالثه بتقول لي all I space is to know what mistakes I have made. كل اللي انا ايه هو عايز اعرف، او ان انا اعرف ايه الخطا اللي انا عملته. يبقى all I demand، كل اللي انا بطالب بيه. وافكرك ان كلمه demand جت في مصطلح كده اسمه demand and supply. ده مبدأ في البيع والشراء اسمه العرض والطلب. تمام؟ demand عايز اقول لك ان انا ممكن لو جيت كتبت جملة بيها وبعدها جملة كاملة، يعني لو قلت I demand وحطيت that وبعد ذات حطيت فاعل، اعلم تماما انك بعد الفاعل ده يا اما infinitive يا اما should plus الانفينيتيف. هتقول لي استنى احنا خدنا القاعدة دي قبل كده يا مستر. خدناها في الفعل السجست والفعل الريكومند. الاثنين فعلا يا جماعه لما بيجي بعدهم ذات وجمله كامله، بعد ذات دي الفاعل ايا كان مفرد او جمع بيجي لي يا مصدر يا اما شذ والمصدر. ديماند بقى اختهم الثالثه. الجمله الرابعه بيقول لي luckily، لحسن الحظ، there were no space as a result of the car accidents. مفيش ايه نتيجه لحادثه السياره. بنقول بقى casualties اللي هي معناها ضحايا، حالة وفاة أو طوارئ. تمشي الثلاثة عندي. الجملة الخامسة مين في دول depend on the emotional appeal to attract reader. يعني معناها مين يا جماعة اللي بيعتمد على الميل العاطفي لجذب القراء. طيب العاطفي بقى فبقول تابلويد. ليه؟ لأنها بتعتمد بشكلها على الصور خلاص وعلى القصص الفكاهية. أغلب المقالات بتاعتها تبقى قصيرة. انما عندي البروتشيت اللي هي الجريده الرسميه واللي بتهتم بالاخبار الدوليه القوميه الجاده، مقالات كبيره مفيش فيها صور، العنوان اللي فيها بيبقى هيدلاين، على عكس من التابلويد بتبقى الجريده او بيبقى المقال يعني غالبا بادئ بفوتو بصوره. 6 بيقول you have to work hard، لازم تشتغل بجد to spare the absence of Mr. أشرف. عشان تعمل ايه في غياب المستر أشرف؟ طبعا بنقول compensate. عايز اقول ان مستر أشرف ده بالفعل صديقي، بس مش اللي موجود في المثال، لا ده هو زميلي في المدرسه. حد عنده قناه على اليوتيوب وشرحه ما شاء الله واو، حرفيا حاجه ما شاء الله، صاحب علم والفيديوهات بتاعته جميله جدا جدا جدا، وعنده اخلاص في عمله
بشكل بجد هايل وعظيم. ربنا ربي يوفقه ان شاء الله ويوفقنا واياه. 7 don't space to have done something you didn't take part in. لا تفعل ايه في انك تعمل حاجة او تعمل شيء انت ما اشتركتش فيه. يبقى don't claim يعني لا تدعي انك عملت حاجة انت ما اشتركتش فيها. الجملة الثامنة عندي بيقول لي a police car اللي هو عربية الشرطة took the space to prison. خدت مين للسجن؟ خدت مين للسجن دي بقى اللي هي الكونفكتس اللي هي المدانين. 9 بيقول لي she grow used to. القاعدة بقى عندي في كلمة used to اللي هي بتعبر عن العادة. فيديو الوحدة الأولى، الجزء الأول، الجزء الثاني، لا مش الأول الثاني. خلاص؟ إن used to معناها اعتاد أن وبيجي بعدها to المصدر، ولكن لو جاني قبلها كلمة grow، verb to be، كلمة get، كلمة become، أي واحد من دول يخليني أستخدم to plus الفعل مضاف له ing أو to اسم لكن مش مصدر. إنما لو ما فيش بقى grow ولا be ولا become ولا get يبقى أنا بجيب بعدها الفعل في المصدر. الجملة 10 she left last Friday I haven't heard from her since then. الجملة دي جملة مضارع تام. كلمة then بتيجي بعد مين؟ طبعا لما جينا شرحنا المضارع التام قلنا إنها من الحاجات اللي بتيجي بعد since، وقلنا وقتها إن كلمة since بتستخدم أصلا وبيجي بعدها الوقت اللي بدأ منه الحدث. الجملة 11 while وساب لي الجملة مفتوحة ما حطليش فاعل. على طول بروح الفيرب بلس ing. امتى طيب بختار الماضي المستمر اللي هو اصلا بيجي بعد وايل؟ لو كان فيه هنا فاعل. وخلي بالك عشان اقول was يبقى لازم يكون فيه فاعل مفرد. الجمله ال 12 last month she spaced home without telling anyone. طب هو لما قال لي last month مش كده بدأ يا جماعه بكلمه دل على زمن الماضي البسيط؟ يعني المفروض بعد الفعل التصريف الثاني فبقول left. الجمله 13 بتقول لي she spaced to explain why she had turned down the offer. عايز اقول انها رفضت تشرح ليه هي رفضت العرض. طب ركز معايا كده. هو انا لما الاقي هنا ماضي تام فطبيعي الحدث اللي هيبقى معاه ايه؟ يا جدعان مفيش غير زمن واحد بيجي مع الماضي التام الا هو الماضي البسيط، فبقول كلمه refused. جمله 14 she spaced in a hotel in the north of England. انا عايز اقول ان هو بقى اتشاف في فندق في شمال انجلترا. طب ليه ما اقولش هي؟ طبعا اسف مش هو. ليه ما اقولش هي شافت؟ لان عشان اقول شيء واختار مبني للمعلوم من الاختيارات لازم يكون بعد النقط عندي الشخص اللي اتشاف. لكن بما ان الجمله ما فيهاش غير ضمير واحد يبقى هو اللي وقع عليه الرؤيه، فهروح جاي رايح على المبني المجهول. فين المبني المجهول هنا؟ ادي was seen، ده مبني المجهول او باسيف في الباست سيمبل في زمن الماضي البسيط. جمله 15 they spaced reclaiming the desert land and farming it for about 8 years now. هو عايز يقول لك ان هم كانوا بيستصلحوا في الصحراء ويزرعوها لمدة 8 سنين حتى الآن. طب انا عندي كلمة they طبعا فاروح على have been مضارع تام. طب ليه؟ علشان خاطر في عندي كلمة دالة for وبعدها فترة زمنية محددة. الجملة 16 بتقول لي عمر space football since he was 8 years old and now he is in the under 15 national team. هو عايز يقول لك ان هو بيلعب يعني كرة منذ ان كان عنده 8 سنين ودلوقتي هو في المنتخب القومي تحت 15 سنة. طب انا عايز اقول لك ان في كلمة since في الجملة بعدها ماضي بسيط قبلها مضارع تام او تام مستمر. طب انا ما فيش مضارع تام في الجملة، ده ماضي تام على فكرة، يبقى اختار دي. ركز معايا بقى في القطعة وهتبقى قطعتين ان شاء الله. القطعة الأولى بتقول يا جماعة، ودي طبعا امتحان الدور الأول للأزهر علمي 2021، بتقول what source of food are we likely to be eating in the year 2030. وعايز أقول لك إيه نوع، خلي بالك معايا بقى، إيه نوع الأكل اللي إحنا احتمال ناكله أو هنكون بناكله بحلول عام 2030. Most people معظم الناس when you ask them a question like that، لما تيجي تسأل واحد سؤال بالمنظر ده يعني either say يا اما يقول لك there won't be any left، ده مش هيبقى فيه اكل، or whatever it is there won't be much taste in it، او ايا كان الاكل اللي هيكون ايه مش هيبقى له طعم. of course بالطبع there are good reasons for being pessimistic about the world's food supplies in the future. الراجل بيقول لك بالتاكيد في اسباب كويسه تخلي الانسان متشائم بشان، خلي بالك بقى معايا، مؤن الطعام في المستقبل. طب ليه؟ قال لك nevertheless
Not all the experts share the general despondency. قال لك ومع ذلك مش كل الخبراء بيشيروا او بيشاركوا حالة الفزع او الهلع دي يا جماعة، اسمها فزع، اسمها despondency، حالة الفزع العام. For one thing، لسبب من الاسباب، although the world's population، على الرغم من ان سكان العالم، population يا جماعة معناها سكان العالم، is rising fast، يعني العدد بيزيد بتاع الناس. Food production، اما في انتاج الغذاء is keeping pace with it، وانتاج الغذاء بيساير، keeping pace دي معناها يساير الزياده بتاع السكان. Even in developing countries، حتى في الدول الناميه المتخلفه، ماشي يا جماعه. It is therefore argued that the main reason why people are hungry is not that there is a world food shortage. بيقول لك ان في جدال على ان السبب الرئيسي ان ليه الناس بتحس بالجوع يعني is not that there is a world food shortage، مش معناها ان في عجز او نقص، خلي بالك معايا كده، نقص في ايه بقى؟ في الغذاء العالمي. طب امال المشكله فين؟ طيب طالما ان مش القصه ان في عجز في الاكل، but the methods of cultivation aren't sufficiently advanced in some areas. ولكن طرق الزراعه، cultivation يا جماعه معناها زراعه، methods يعني طرق، ان طرق الزراعه ما هيش متطوره بشكل كافي in some areas and the food isn't fairly distributed، وان الطعام ليس موزعا، distributed معناها موزع بشكل عادل to all those that need it، لكل من يحتاجه. moreover، ومع ذلك in some industrial countries، في بعض الدول الصناعية، ماشي، one important cause of trouble، واحد من المشاكل أو الأسباب الرئيسية للمشاكل is our conservative preference for meat، اللي هو تفضيلنا التقليدي للحم. خلاص، دول صناعية يعني بتعتمد على اللحوم، ما فيش نبات بقى. After all we are ready for a situation، على كل احنا بنبقى جاهزين للموقف where we feed animals، اللي هو احنا نوكل الحيوانات with grain، بالحبوب، to produce high quality beef، عشان ينتجوا لحم بقري بجودة عالية. even though the grain would feed the human population، ومع ذلك البقوليات او الحبوب دي يا جماعة هي اللي هتفيد the human population، يعني هنوكل بيها السكان او البشر. by the time our grandchildren have grown up، بمرور الوقت طبعا عيالنا او احفادنا بيكبروا. it seems likely that many of these problems، يبدو ان كتير من المشاكل دي will have been resolved، هتكون وقتها اتحلت. scientists are already capable of constructing sticks، العلماء قادرين بالفعل على انشاء ستيكس، اللي هي لحمه بقر يا جماعه او لحم مشوي، from vegetable ingredients، من المكونات بتاعه النباتات، like soya beans، زي حبوب او فول الصويا. ودي حاجه تقريبا يا جماعه معروفه. انا بقول لنفسي ان اللانشون الرخيص ده صدقني ممكن يبقى امن من اللانشون الغالي. ليه؟ لان الرخيص اصلا هو صويا ومحطوط عليه مكسبات طعم وريحه. اما الغالي من غير ذكر اسماء يعني، بيبقى اللي هو جاي من لحم، ده تقلق منه، لان اللحم احيانا ممكن يكون يعني unreliable، حاجه مش مضمونه. ولكن نرجع تاني للدرس. skeptically we may be about their claim that they can reproduce this substance, taste and the colorful of meat by this means. وبشكل فيه ريبه، skeptically معناه بشكل مخيف، يعني ان احنا ممكن نبقى قادرين او ممكن نزعم يعني، ماشي، ان العلماء ممكن يعيدوا انتاج اللانشون ده او البيف، ماشي، بنفس الطعم واللون بتاع اللحمه بالوسائل بتاعتهم او بالوسائل دي. The fact is that the most common complaint، الحقيقه في ان الشكوى الاساسيه about such sticks، بشأن اللحوم دي، is that we will no doubt have discovered a way of including artificial bones, skins and fat. ان مش هيكون عندنا اي شك في ان هيلاقوا طريقه مكتشفه، او يكتشفوا طريقه، ماشي، ممكن تبقى نعمل بيها العظم الصناعي والجلد والدهون الصناعيه. يعني القطعه في الاخر بتتخوف ان طالما احنا نقدر نعمل بيف صناعي، ماشي، او ستيك بنفس طعم البقري الصحيح،
ماشي. طب احنا ممكن نعمل عظم وممكن نعمل جلد وممكن نعمل دهون بنفس الطعم برضو بس بالطريقه الصناعيه. السؤال الاولاني بيقول لي according to the passage using vegetable ingredients is one of، بيقول لك وفقا للقطعه استخدام المقادير النباتيه واحده من الميثودز to overcome the shortage of، لتغطيه نقص البروتين. طبعا اللي هو انا خلاص بدل ما اشتري لحمه بقى ممكن استخدم الخضروات في ان انا اعمل بروتين زي اللحمه بالظبط. Which of the following can best summarize the last paragraph، يعني اي من اللي جاي ده ممكن يلخص لي الفقره الاخيره. طيب بنقول soya beans as a replacement of meat، خلاص استخدام فول الصويا كبديل للحم. 19 there won't be food shortage in the future if the food is، يعني لن يكون هناك نقص في الغذاء في المستقبل لو الطعام is fairly distributed، معناها وزع بشكل عادل. 20 the problem of food can be solved if we، مشكلة الأكل ممكن تتحل لو احنا بنقول use advanced methods، يعني نستخدم طرق حديثة للcultivation للزراعة يعني. 21 بيقول لي according to the passage، وفقا للقطعة our diet، الغذاء الصحي بتاعنا may be space in the future، ممكن يحصل له ايه في المستقبل؟ بنقول different، يعني هيختلف. we feed animals، بنوكل الحيوانات او بنطعم الحيوانات grains، بالحبوب to produce، لإنتاج high quality beef، يعني لحم بجودة عالية. according to the passage، وفقا للقطعة food production، إنتاج الغذاء is growing، يعني بيتزايد إيه؟ the population. طبعا الإجابة as fast as، يعني بسرعة زي، يعني كل ما السكان تزايد كل ما إنتاج الأكل تزايد. 24 the main idea of the passage، اللي هو الفكرة الرئيسية للقطعة is the causes of food shortage، أسباب نقص الغذاء and its solution، وحلها. نيجي بقى على القطعة الثانية واللي هي كانت في نفس السنة على الأزهر 2021. القطعة بتقول باسل رشيد he was a famous detective. detective يا جماعة معناها مخبر أو معناها محقق سري أو بوليسي، هم الناس اللي بتحل المشاكل يعني أو بتطلع الألغاز أو بتحل ألغاز القضايا. working for businessmen، بيشتغل لدى رجال الأعمال to protect them، عشان يحميهم and solve mysteries، ويحل الأسرار الغامضة related to their work، المرتبطة بعملهم. had finished working on a crime in Aswan and was about to go home on the Spanish train، كان خلص حل لغز جريمة في أسوان وعلى وشك إن هو يروح بيته في القطر الأسباني. when Basil got on the train، لما ركب القطر he noticed، لاحظ it was unusually fully for the time of the year، انه على غير العاده المره دي، يعني هو معناه انه بيركب كتير القطر ده مثلا اللي هو باسل رشيد، بس لقى المره دي مليانه على غير العاده في فترات السنه يعني. soon after the train had left أسوان، مجرد ما القطر ساب أسوان a wealthy businessman، راجل أعمال wealthy هنا بمعنى ثري، مستر مراد، أيوه عايز ايه بقى منه؟ asked Basil to protect him because he believed his life was in danger، قال له أرجوك تحميني لأنه اعتقد إن حياته in danger، معناها في خطر. although مراد offered باسل، على الرغم إن مراد عرض على باسل، مراد رجل أعمال عرض على باسل اللي هو البوليس ديتكتيف ماشي a lot of money، كتير من الفلوس to do this عشان يحميه، لأن the detective اللي هو باسل didn't believe the man's story، ما صدقش قصة الراجل and refused to help him، ورفض إن هو يساعده. during the night، أثناء الليل the train had to stop، القطر طبعا وقف because of heavy rain، بسبب مطر غزير. the next morning، تاني يوم الصبح مراد was found dead، رجل الأعمال اللي طلب من باسل المساعدة وجدوه ميتا، dead هنا بمعنى ميت. he had been murdered يعني قتل. had someone got on the train and killed him، طب هو في حد ركب القطر وقتله؟ now Basil believed Murad's story and together with a doctor who was also on the train he started work to solve the crime. هنا باسل صدق قصة مراد بس بعد ما مراد مات بقى، وهو وطبيب الاثنين يعني كان موجود على القطر، الطبيب ده بدأ يعمل على حل لغز الجريمة. the two men، الراجلين اللي هو باسل والطبيب soon discovered that مراد had a secret identity، اكتشفوا ان مراد ده له هوية سرية اصلا غير مراد. he wasn't a businessman، ما كانش رجل اعمال but a criminal، ولكنه كان مجرم. he was hated by many people، يعني بيكرهه ناس كتير جدا.
After examining the train and Murad's body، بعد ما تم فحص القطر كله وجثمان مراد، باسل realized، أدرك باسل that the man، إن الراجل ده had almost certainly been murdered، إن الراجل ده قتل بالتأكيد by one of 13 people، عن طريق واحد من 13 شخص from the same part of the tree، من نفس المكان اللي مراد اتقتل فيه. This meant، ده معناه that there were 13 suspects، ده معناه ان في 13 مشتبه فيه. one by one، واحد كده، باسل discovered that these 13 people، اكتشف ان ال 13 شخص دول all had a good reason، كلهم عندهم اسباب to hate مراد، لكراهية مراد. together they had carefully planned، وكلهم ال 13 مع بعض كده خططوا بحرص what they were going to do، على اللي هيعملوه، and they had all taken part، وكلهم اشتركوا in the murder، في جريمة القتل. That was why the Spanish train had been so full on that journey، عشان كده القطر كان في اليوم ده مليان على غير العادة. السؤال الأولاني the choice that can summarize the fourth paragraph، الاختيار اللي ممكن يلخص لي آخر فقرة قرأناها هي identifying who Mr. مراد really was and his real job، هو نتعرف يعني على مين هوية مراد وايه هي وظيفته. 26 باسل didn't want to help مستر مراد، ما كانش باسل عايز يساعد مستر مراد. ليه بقى؟ انا بقول يا جماعه ان هو يعني he thought او as he thought he was a liar، اعتقد انه كذاب، وده احنا قلناه في القطعه نصا يعني. 27 باسل found out there were 13 suspects، طبعا باسل اكتشف ان في 13 مشتبه فيه، لان he knew they hated مراد، عرف ان ال 13 بيكرهوا مراد. Although باسل refused to help مستر مراد، وعلى الرغم ان باسل رفض يساعد مستر مراد، he helped the doctor to reach the truth، ساعد الطبيب في انه يوصل للحقيقه. 29 بيقول لي the central idea، الفكره الرئيسيه من الستوري is the Spanish train mysterious crime، يعني معناها جريمه القطار الاسباني الغامضه. 30 بتقول مراد thought he was certainly in danger، مراد اعتقد ان هو بالتاكيد في خطر، so لذا هنقول he asked باسل for help، يعني طلب من باسل المساعده. 13 باسل was in أسوان، باسل كان في أسوان، هنقول because he was on a secret mission، لأنه كان في مهمة سرية. 32 according to the passage، وفقا للقطعة one must، واحد لازم ايه the others when they ask، بنقول يا جماعة help. جملة الترجمة بقى بتقول لي، ركز معايا كويس، A civilized society should treat its elderly members well even it is multicultural. الإجابة عندي هتكون الأولى، اللي بتقول المجتمع المتحضر ينبغي عليه أن يعامل كبار السن معاملة جيدة حتى لو كان مجتمع متعدد الثقافات. طب الجملة الثانية ليه غلط؟ لأن المجتمع المتحضر يجب أن يراعي في تعامله الأعضاء القدماء، مش جاية خالص ها؟ ويجب على المجتمع المتحضر أن يعالج، مش جاي برضه يعالج كبار السن. المجتمع المتحضر هو الذي يجب عليه أن يتعامل مع صغار السن، وراجل قايل elderly. الجملة 34 One of the most current reform programs is to stimulate investment in the industrial sector. برضه بنقول الإجابة الأولى، أحد برامج الإصلاح الحالية تحفيز الاستثمار في القطاع الصناعي. طيب الجملة الثانية غلط ليه؟ عشان أحد برامج التغيير. طب الثالثة غلط ليه؟ علشان خاطر قايل، ركز معايا بقى، قال لي أحد برامج الإصلاح الحالية زيادة الاستثمار، المفروض ده تحفيز عشان stimulate. ده أحد برامج الإصلاح الحالية تحفيز الاستثمار في المجال الصناعي، كاتب كلمة مجال، المفروض عندي كلمة قطاع اللي هي كلمة sector. الترجمة العربي بتقول يرتكب البعض خطأ كبير ببحثهم عن الشهرة لاعتقادهم بأنها السبب للسعادة. بنقول إن الإجابة إيه؟ بتقول some people make a big mistake by looking for fame، البحث عن الشهرة يعني because they think that it is the cause of happiness. طيب الجملة الثانية غلط ليه بقى؟ لأن some people commit a big mistake. كلمة mistake بيجي معاها دايما make، يرتكب خطأ make a mistake، إنما commit مع a crime مثلا. طب C بيقول لي some people made زمانها ماضي، في حين إن الجملة أصلا يرتكب مضارع، فالمفروض أقول make. Some people commit big mistakes by looking for fame thinking that it is the cause of happiness. نفس الغلطة عندي كلمة commit مع mistake.
بلس انه ما حطليش هنا يا جماعه على اساس ان الصفه لو بعدها موصوف مفرد احط ايه او ان قبل الصفه على حسب الحرف اللي مبدوء بالصفه. الجمله 36 انها مسؤوليه الوالدين ان يقوموا بتنوير الشباب بالاثار المدمره لتناول المخدرات القاتله. الاجابه عندي هتكون رقم ب. طب ليه؟ Parents are responsible for making the youth unaware. unaware يعني غير مدركين او غير واعيين. في سي غلط ليه؟ It's the parents irresponsibility. طب انا عايز اقول مسؤوليه اللي هي responsibility، ما فيش انا بقى باي ار. طيب دي parents are responsible for making their children unaware للمره الثانيه، يعني غير واعيين او غير مدركين. ودي اسئله سكيلز يا جماعه خاصه بالايسي رايتنج بطريقه الام سي كيو. مين في انواع الايسي اللي موجوده عندي ده is a form of academic writing which is built around a detailed description of a person. شفت بقى انت كلمه detailed description دي، اعرف تماما ان هو هيبقى ايسي ديسكريبتيف يعني وصفي. an argumentative essay المقال الجدلي بيعمل ايه؟ اللي هو الاقناعي اصلا يا جماعه بيعمل ايه؟ تبقى الاجابه بي اللي هي requires بتتطلب منك to investigate an idea, evaluate وانك تقيم الدليل and set forth an argument concerning that idea. 39 which of the following is punctuated correctly في قصه سؤال البانكتويشن. طبعا يا جماعه احنا عملنا له فيديو في الكورس، لو انت عايز ترجع له كده عشان تشوف علامات الترقيم، هتلاقي ان الاولى عندي غلط لان ده المفروض سؤال، فالمفروض كان يحط علامه استفهام هنا، ما عملهاش طبعا. وهتلاقي ان الثانيه غلط عشان المفروض قبل حاتم، بما ان انا بسال حاتم او بنادي عليه يا حاتم، يعني السؤال موجه اليك يا حاتم، المفروض بحط هنا كوما. سي عندي غلط لان المفروض مع اي هاد دي اختصار هاد يا جماعه، بروح جاي عامل ابوستروفي فوق كده، يبقى الاجابه عندي رقم دي. واخيرا Space essay is a type of essay، نوع من انواع المقالات that takes a stance on an issue، يعني معناها بيركز على قضيه معينه او بيلقي النظر على قضيه معينه. فده يا جماعه بيبقى عندي البرسويسيف اللي هو الاقناعي، اللي هو انا برضو ممكن اقول عليه الارجيومنتيف او الجدلي. هنا يا جماعه ان شاء الله نبقى خلصنا امتحان الوحده الاولى كاملا وقفلنا الوحده الاولى كامله وركزنا على جانب السكيلز النهارده ان شاء الله. عايز اقول لك ان شاء الله الحلقه الجايه هيبقى فصول القصة إن شاء الله، هناخد الأول وإن ربنا شاء يعني الأول والثاني مع بعض، وكمان هنشوف الأسئلة بتاعتهم بطريقة الكريتيكال ثينكينج بتيجي إزاي والحل عليها إزاي. أتمنى يا رب تكون استفدت، وألقاكم بقى على خير الفيديو اللي جاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.